جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. فيتال، شو اللي صار؟ قلي. أمي، الشرطة كلها اجت لعند بابا، وبتعرفي شو أمي؟ وقعوا له كل الأغراض والأكل على الأرض. ما بعرف ليش هيك عم يصير معنا. ابني خد. لا ماما، ما بدي اشرب شيء. باكيا. ماما انا ما بحب اشرب شوف، حليب. انت لازم تشربه ابني، هذا كثير منيح لك. ما بدي اخلي اختي تشربه، ما هيك اختي رح تشربيه مزبوط؟ انت لازم تشرب الحليب بسرعة، يلا لا تعذبني مشان تصير قوي. ماما قلت لك انا ما بحبه ما بحبه. باكيا يلا حبيبي لازم تشربه مشان جرحك باكيا يطيب. اشربهم لشوف، يلا هلا بتوقع، حاج تعذب. اشربه. تعال. ما عم يزبط معي شي. أنا ليش هيك دائما حظي كاملة؟ ما بصير تقول هيك. شو أقول لك؟ ماني عم بقدر أمن طلبات البيت، ولا حتى عم بقدر أمن طلبات ابني. اتدينت مشان اشتغل، وهي راحوا كل المصاري. قولي شو.